الثلاثاء 9 ابريل ساحة العامة بحمة السوق، تظاهرة شبابية بامتياز تنظمها مجموعة من الشباب تحت عنوان شهداؤنا في عيون شباب جربة. معنا الأخ مهند ناجي. مهند ناجي تحدثنا عن حيثيات وكواليس هذه التظاهرة ومن الأطراف التي نظمت هذه التظاهرة ومن كان وراءها. السلام عليكم. Bon، نحن ماناش لنا جمعية لنا هيكل منظم، نحن شباب juste لمتنا الحس الوطني، لمتنا شهدائنا اللي ناضلوا باش اليوم تمكنا ان نعيشوا في حرية. نحن حبينا نخرجوا من نطاق الاحزاب الكل، معناتها حكينا مع مختلف الاطراف السياسية، ساندوني، ما لقيتش صعوبة معناتها باش نبلغ لهم ولا باش نقنعهم بالحكاية. حكيت مع فرقه الوان، باش يعاونونا، معناها كانوا متفاهمين وعاونونا، وهاك كيما تشوف قاعدين ننشطوا، هانا قاعدين نقدموا في العرض نتاعنا. لو تحدثنا على الفقرات نتاع التظاهرة هذه فاش تتمثل بالضبط؟ الفقرات مع نحن ما عندناش معناتها فقرات، عندنا ورشات. عندنا ورشة الرسم، والفرقة هذه قاعدة تقدم في العرض نتاعها معناها. ورشة الرسم كما تشوف مش عدد برشا، اما وين نحاولوا نعملوا نخرجوا طاقات معناتها نتاع صغار، يعني عجبتهم l'événement وساهموا معانا، ونشكرهم زاد لهم هما، ونشكر الفرقة والناس كل اللي ساهمت معانا وعاونتنا حتى بكلمة. شكرا.